السلام عليكم إخوان المشاهدين والمشاهدات. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم بسكوي مزارة، كاطو مزارة. غنبداو بالبسكوي مزارة. غنحتاجو 250 غرام ديال اللوز، وغادي نحتاجو 100 غرام ديال السكر سنيدة، وغادي نحتاجو 250 غرام ديال السكر كلاصي، السكر الثقيل، ونحتاجو 40 غرام ديال الدقيق، وغادي نحتاجو 350 ابيض البيض. تبعوا معايا الاخير ان شاء الله. كاطو تيجي رائعه، حلوه التحليه تيجي رائعه. غنطحنوا اللوز مع السكر الثقيل مع الدقيق. ديروهم يسحقوا مزيان، يتسحقوا. تيجي هاد الكاطو رائع وبسكوي تيجي زوين. ممكن تستعملوا هاد البسكوي لاي تحليه بغيتو ديروها، المهم تيجي رائع. ونحتاج هاد البسكوي للكاطو مزارة، وطريقه سهله نحاول ما امكن نبسطها لكم. وما تنساوش دعم القناه والاشتراك، وتنشكر الناس اللي تابوناو جداد والقدام تا هما اللي تدعمونا. من بعد ما سحقناه مزيان تطحن، ها كي تيجي بهاد الطريقه طحنوه. واخا يكون شويه محبب ماشي مشكل، باش يبقى داك يبان داك شويه ديال اللوز مهرمشي شويه في البسكوي. دابا غادي نطلعوا البيض، نخدموا الماكينه باش نطلعوا البيض. 350 غرام ديال البيض نديروه يطلع. ومن بعد ما بدا طلع لينا نلوحو عليه السنيده. ديما السنيده تخليوها هي الاخر باش ما يعكسش لينا البلوندوف. بعد المرات تيعكسو ما تيبغيش يطلع مزيان. السنيده حتى الاخر تخلط مزيان ونحيدوه. ومن بعد ما وجد لينا دابا غنضيفو هذاك اللوز اللي طحناه مع السكر الثقيل والدقيق، ونخويو نبداو نحاولوا ما امكن نخلطوه بشويه باش ما يطيحش لنا البيض. حتى ينسجم مزيان. الطريقه راه سهله، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للانسان اللي عنده انيفرسير ولا عيد ميلاد ولا الضياف بحال هكا، تيتحضر بالزربه. هاد الكاطو هذا ممكن تحضروا اقل من ساعتين ما بين الكونجيلاتور الا بغيت تبردو ولا بغيت في المجمد. المهم حتى تتخلط بهاد الطريقه هادي مزيان. وحتى الناس صحاب لاباتيسري اللي باغيين يعرفوا مزارة بسكوي مزارة كيفاش تصاوب ولا كاطو مزارة، الطريقه ديالتها هكا سهله. ممكن ديرها في لي طرونش، تجيب سيركل دائري بحال على هاد الشكل هذا. ممكن ديروه كاري اللي عندكم، ممكن ما ديروش السيركل، تلقوا غير انا درت هاد السيركل باش نحد الدوره وصافي ديالو. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش السيركل ممكن يستغناو عليه. انا بغيت نديرو دائري على شكل دائري، بغيتو ديرو نتوما كاري ديرو كاري. المهم راه تيدار هو كاري بالنسبه اللي بغى يقطع
كاطو مربع ولا لي طرونش. وتنطيبوه في درجة الحرارة 180 لمدة ديال 15 دقيقة حتى ل 10 دقائق على حسب الفرن ديالكم. الا كان فيه فونتيلاتور راه 10 دقائق، ما كانش فيه فونتيلاتور راه تيحتاج شويه الوقت. الفونتيلاتور تيدور العافيه، تيدور الصهد. بالنسبه اللي ما عندوش فونتيلاتور راه يحتاج اكثر. بالنسبه للفران ديال البوطه، ديروا العافيه مهيله وتبقاو تحولوها تطلعوها الفوق وشويه تنزلوها من التحت باش تطيب من جوج جوايع. هانتوما بعد ما صابناه غنصاوب 3 ديال هاد الدائرات، 3 ديال البسكويت على هاد الشكل هذا. المهم بعد ما وجدناه دابا غادي نديرو كريمي بور. هنا غادي نحتاجو نصف كاس ديال الماء، وغنديرو معاه 100 غرام ديال السكر ساينة، جوج بيضات. غنديرو السكر يطيب ونخدمو البيض. وغنحتاجو 300 غرام ديال الزبده نحتاجو 300 غرام. والماء اللي نديرو في السكر يكون كاس صغير، داك نصف كاس صغير. ونديرو البيض يطلع ونديرو السيرو فوق البوطه يطيب بحال يجينا بحال العسل. غنوريكم ها كيفاش تيجي بهذا الشكل هذا. بعد ما طاب لينا على هذا الشكل هذا كي تيجي حتى تيتقال شي شويه بحال العسل. هذا كريم بور كنحتاجو حتى هو. ونخويو بهذه الطريقه هذه بشويه على البيض ونخليوه حتى يبرد، يتخلط مع البيض حتى تيبرد مزيان. تنلوحو عليه الزبده 300 غرام ديال الزبده. بالنسبه اللي ما عندهاش العبار ولا ما عندهاش، تحاول ما امكن تكتب هاد العبارات وتعطي الملحن تقول له عطيني 300 غرام ديال الزبده. المهم راه هو غيعبر ليها الملحن ويقول لها الثمن بلا ما تحتاج الميزان في الدار. عامل الحانوت تيعبر ليها. ملي تيبرد لينا داك السكر مع البيض تنلوحو بشويه بشويه الزبده. هذا كريم او بور، تجي زوين هاد الكريمه. تخدموا بها بزاف ديال الحلاوي، بزاف ديال دابا الفيديوهات ان شاء الله الجايه نوريكم شنو نصاوبوا بهم بزاف ديال الاشكالات. او من بعد ما تجمع لينا شي كي تيجي تنحصلوا على هاد، حتى تنحصلوا على هاد الشكل هذا تنخليوه يتضرب يضرب يضرب حتى تيبرد، حتى تيتجمع. حدو تيبرد هو تيتجمع حتى تيولي على هاد الشكل هذا. دابا ها هو منسجم ولا كريمه، ولات كريمه مجموعه. غادي نزيد عليها بخاليني بحال املو، بخاليني اموند نزيد عليها واحد 40 غرام. من بعد تنخلطوه مزيان ينسجم مزيان حتى تينسجم. من تخلط مزيان غنحيدوه وغادي نزيدو عليه، غنخلطوه مع كريم باتيسري. كريم باتيسري ما صاوبتوش لكم حيت صاوبتو في الفيديو اللي سابق في ميلفي. ها هو نص مقدار ديال داك، تحاولوا تعبروا 700 غرام نص سيترو، تصاوبوا نص سيترو. دابا ندير لكم الرابط ديال ميلفي ديال كريم باتيسري باش صاوبت ميلفي. وداك كريم بور مع كريم باتيسري تنخلطوه باش يولي موسلين موسلين بخالين. ومن بعد ما خلطناه حتى تحصلوا على هذا الشكل هذا ينسجم مزيان مع كريم باتيسري مع كريم بور. المهم دابا ندير لكم الرابط ديال كريم باتيسري لتحت، الرابط ديال كيفاش تيتصاوب تلقاوه في ميلفي. من بعد ما خلطناه دابا غادي نجيبو البسكوي غنعمرو به. غنطراسي
ممكن ما ديروش السيركل، لا تقدر اللي ما عندوش السيركل ما يديرش، يديرها لا كريم ويحط بسكوي، يدير لا كريم ويحط بسكوي صافي. هانتوما كي تيجي البسكوي تيجي زوين رائع الشكل ديالو، ها هو من بعد ما طاب لينا تيجي معلك. نديرو الكريم بحال هكا. ممكن ما ديروش السيركل، ما تحتاجوش الا ما عندكمش السيركل، ديرو غير بالبوش بحال الطريقه هادي وتحطو بسكوي عاوتاني فوقو، ديرو بوش تحطو بسكوي عاوتاني. وما تنساوش دعم القناه والاشتراك. ولا عجبكم الفيديو اللايك، اعجاب، وتشاركوا مع الاصدقاء والاحباب باش تدعموا القناه. وتنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه، والناس اللي تيشجعوا القناه هما تنشكرهم. هانتوما وساهل، ماشي زعما شي حاجه ما تحتاجوش حتى الفينيسيون ما تحتاجوهاش، هي مزوقه راسها براسها اصلا. داك البسكويت يعطي داك الشكل ديالو بحال الصخر. هانتوما والمذاق ديالو راه رائع، جربوه نتمنى يعجبكم. هانتوما البسكويت الاخر، البسكويت تيجي زوين ديال اللوز. عطيتكم روسيطه راه صغيره، مقدار صغير، ممكن ديروه مربع، ممكن نتوما الاختيار ديالكم دائري. هانتوما من بعد ما صاوبناه نديرو في المجمد واحد ساعه ونص حتى لساعتين. من بعد ما برد لينا، ها هو درت ليه انا الفيتين من الجناب، زوقته من الجناب حطيته. ممكن ديروا اللوز فيلي، الاختيار ديالكم. كيفاش تيجي رائع زوين. تخليوه سامبل بهذه الطريقه هذه، وسهل التحضير وتيجي زوين. انا نقطع لكم باش تشوفوا كيفاش تيجي رائع. ونتمنى الى عجبكم. ما تنساوش اللايك. هانتوما كي تيجي، هانتوما اللوز كي تيبان هذاك راه كله طبقه ديال اللوز، ديال البسكويت ديال اللوز، تيجي زوين رائع ومعلك. بالصحه والراحه. وما تنساوش الاشتراك ودعم القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. تسناوني في فيديو جاي ان شاء الله.